السلام عليكم خوتي الرجاويين، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بدون مقدمه الخوت لانه ما بقاش الوقت، غندخلوا مباشرة في التفاصيل. المهم الخوت، بزاف ديال الناس هضروا، قال لك الرجاء سدات الميركاتو كذا كذا كذا. انا راه اسبوع قلت لكم الرجاء سدات الميركاتو الا كانت شي مفاجات. المهم الخوت، من بين هذه المفاجات ان الرجاء الحدود هذه اللحظة اللي كنسجل لكم هذا التسجيل هذا واصله المفاوضات متقدمة مع فيلي تراوري. الفيديو اللي كنت نشرته في الاول، بمجرد ما نشرته تقريبا مرات عليه 6 سوايع، الرجاء وقفات المفاوضات. اليوم كترجع المفاوضات ما بين الرجاء والسواحلي الليبي على فيلي تراوري. ما كاينش غير فيلي تراوري بوحدو، كاين لاعب اخر. هذا اللاعب هذا هو بين مالونغو. بين مالونغو وصلت مع الرجاء المفاوضات متقدمه، ولكن باقا ما تحسمات حتى شي حاجه. الخوت، راه باقا ما تحسمات حتى شي حاجه. كنعتقد ان الرجاء حسب رايي الشخصي تقدر تجيبهم بجوج. انا كنت قلت لكم ان الراي المنطقي والواقعي هو ان فيلي تراوري خيار الف وبين مالونغو خيار باء. هذا راه قلتها لكم. الرجاء حاليا الحدود هاد اللحظة اللي كنسجل فيها هاد التسجيل هذا راه واصله المفاوضات متقدمه، لا مع بين مالونغو ولا مع فيلي تراوري. انا كنعتقد او المنطق، حسب المنطق، ان فيلي تراوري خيار ا وبين مالونغو خيار بي. انا الراي ديالي تنقول ان الرجاء كتفاوض معاهم بجوج، لان على حسب المعطيات، انا راه ما كنجبدش من عقلي، حسب المعطيات اللي عندي ان الرجاء كتفاوض معاهم بجوج في دقه واحده، فهمتي؟ يعني ما تيقولوش المالونغو تسنى تنشوفوا شنو غيقول لنا، ولا كيتسنى تقول الفيلي تراوري تسنى نشوفوا بين مالونغو شنو غيقول لنا. لا، كيتفاوضوا معاهم في دقه واحده، وتقريبا نفس الاشواط اللي قطعوها مع فيلي تراوري هي نفس الاشواط اللي قطعوها مع بين مالونغو. واحد فيهم الخوت غيكون ان شاء الله قبل 12 الليل، ما عدا الا كانت شي مفاجاه. فاحنا كنعرفوا ان اللاعب الى طلب شي راتب شهري كبير او مبالغ فيه، فراه الرجاء مستحيل توقع عليه ولو يكون عليه الاجماع من اللجنة التقنية كامله. يعني الرجاء عنده واحد الراتب محدد هو اللي غادا تخلص به اللاعب، محدد منذ سنة او اكثر من سنه. هذا هو الراتب اللي غنعطيو اللعابه classe A، هذا هو اللعابه اللي غنعطيو les espoirs، هذا هو الراتب اللي غنعطيو les espoirs، اللعابه اللي كبار في l'âge هذا هو الراتب اللي خصو يكون عندهم، ما غنفوتوش. الناس مقررين هكا. donc حتى المهاجم الاجنبي اللي عارفين حنا كيتخلص بواحد الراتب كبير، او اللاعب الاجنبي بصفة عامه، ماشي غير المهاجم، حنا عارفين المهاجم واخا يكون محلي راه كيتخلص بزاف، راه عنده واحد الحد، واحد السقف ما غيفوتوش. الا بغى يفوتو الرجاء ما غتوقعش ليه.